السلام عليكم. اليوم سنتعرف على قصة أغرب من الخيال من فيديوهات سلسلة الغموض، والتي رسمت الدهشة والحيرة على كل من سمعها. والأغرب من هذا أن حتى العلماء لم يتوصلوا هم أيضا لجواب حولها حتى يومنا هذا. فما هي هذه القصة؟ وكيف تسلسلت أحداثها؟ كل هذا سنراه حالا، فابقوا معنا. قصة اليوم تدور أحداثها في ولاية نيو مكسيكو، وتحديدا في عاصمتها سانتا في، حيث بنيت كنيسة سنة 1870 وتدعى كنيسة لوريتو، والتي كانت أكاديمية للراهبات، وكانت كنيسة صغيرة من حيث المساحة. وبعد بنائها أرادوا أن يبنوا منصة للكورال، أي المكان الذي تقال فيه الترانيم. ولكن المشكلة هنا يكمن في كون الممر المتواجد بين المقاعد أنه ضيق جدا، مما يستدعي بناء السلالم بطريقة لا تعيق الممر أو تستدعي اقتلاع بعض المقاعد، لأن الكنيسة في الأصل ضيقة. فبدأوا يستدعون النجارين والمهندسين في ذلك الزمن ليجدوا حلا لهذا المشكل، إلا أن كل نجار أو مهندس دخل الكنيسة يكون رده عليهم أن هذا أمر مستحيل، ولا يوجد حل لبناء سلالم في هذه المساحة الضيقة. فظل أصحاب الكنيسة على هذا الحال لمدة 3 سنوات، إلى سنة 1873. وفي أحد الأيام قدم رجل عجوز يركب حمارا، ويحمل في يده صندوقا به مطرقة ومنشار وأداة قياس، ووقف أمام الكنيسة. فسأله حارس الكنيسة قائلا: ماذا تريد؟ فرد العجوز: سمعت أنكم تبحثون عن نجار ليصنع لكم سلالم وفق شروط معينة، وأتيت لأقوم بهذه المهمة. فرد الحارس: حسنا، انتظر، سأقولها لأصحاب الكنيسة وأرد عليك. فدخل عندهم وهو مندهش وغير مستوعب لما يقوله هذا العجوز، فقال لهم، أي لأصحاب الكنيسة: هناك رجل عجوز في الخارج، وأتى يمتطي حمارا ويدعي أنه يستطيع حل المشكل ويبني لكم السلالم وفق شروطكم. فخرج عنده أصحاب الكنيسة، والذين استغربوا بدورهم من مظهره عندما قابلوه، فتكلموا معه وقاموا بشرح الأمر له والشروط التي يجب أن يتقيد بها، وهي أن يبني السلالم في أصغر مساحة ممكنة للحفاظ على بقية المساحة. فقال لهم: موافق، وسأستغرق لبناء هذه السلالم 3 أشهر، ولكن بشرط واحد، وهو أن لا يدخل أي أحد علي في مكان عملي طيلة هذه المدة من غير أصحاب الكنيسة، أي أن الكنيسة ستقفل أبوابها لمدة 3 أشهر حتى ينتهي العمل، وبعدها تفتح أبوابها من جديد. فوافقوا على هذا الشرط، وقالوا له: يمكنك بدء العمل. وخلال عمل هذا النجار لاحظ الحارس أن العجوز لا يطلب الأكل ولا أحد من أقاربه يحضر له الأكل، وزيادة على هذا لم يلاحظ الخشب أو المواد التي سيستعملها في عمله تدخل إلى الكنيسة، ولم يسمع لا صوت نشر أو طرق مسامير أو غير ذلك من الأمور التي تدل على أن العجوز يعمل فعلا، وكان المكان خال من الناس. فكيف يعمل هذا العجوز من غير مواد؟ فعلا شيء محير. إلا أن الراهبات لم يلاحظوا شيئا، لأنهم عندما كانوا يمرون به كانوا يرونه يعمل كأي نجار عادي. وبعد انتهاء المدة المخصصة لبناء السلالم، أي بعد 3 أشهر، دخل الراهبات ليروا ما صنعه النجار، ليقفوا متفاجئين ومبهورين مما رأوا. فالطريقة التي بنى بها السلالم لم تكن معروفة في ذلك الوقت وغير مألوفة، حيث كانت السلالم على شكل دوائر 360 درجة، وأسفل الدرج مصنوع من خشب مصقول بطريقة جميلة وعجيبة في الوقت نفسه. والذي زاد من غرابة الوضع ودهشتهم هو أن السلالم بنيت من غير داعم، أي أن السلالم العادية في العادة تبنى بداعم ليساعدها على عدم الانهيار عند زيادة عدد الصاعدين فوقها. إلا أن السلم الذي بناه العجوز كان من غير داعم. فأعجب الراهبات بهذا العمل، وطلبوا منه الانتظار للغد حتى يفتتحوا الكنيسة من جديد ويؤدوا له أجره. فرد العجوز بالموافقة،
وفي صباح الغد أحضر الراهبات النقود وذهبوا للعجوز قصد تسليمه أجره، ليتفاجؤوا مرة أخرى، فالعجوز كان قد غادر دون أن يتقاضى شيئا. فقال الراهبات: ربما أنه فعل هذا العمل للكنيسة مجانا بدافعه الديني ولم يرد أجرا ماديا. فبدأ الناس يتوافدون على الكنيسة ويتعجبون عند رؤية تلك التحفة الفنية وكيفية بنائها. والغريب في هذا أيضا أن النجارين والمهندسين عندما تفقدوا السلالم لم يجدوا مسمارا واحدا فيها ولا حتى الغراء لتثبيتها، وهنا زادت حيرتهم. فماذا استعمل هذا النجار لتثبيت هذه السلالم؟ فبدأوا يسألون الراهبات عن الشخص الذي قام بصنعها، فردوا عليهم: في الحقيقة هو رجل عجوز وغريب عن المنطقة، ولا أحد يعرفه أو يعرف من أين أتى، ولكن ربما مخزن الخشب الذي في المدينة يعرفه، فيمكن أن يكون قد اشترى الخشب من عنده. فتوجهوا نحو صاحب مخزن الخشب، وهو المخزن الوحيد المتواجد في المنطقة، وسألوه إن كان قد اشترى رجل عجوز من عنده خشبا ليصنع به سلالم للكنيسة. فرد عليهم: لا، لم يحصل ذلك، لم يشتري من عندي أي عجوز الخشب في هذه المدة. فملأتهم الحيرة من مصدر الخشب الذي استعمله في بناء السلالم، وأيضا من يكون ذلك العجوز. واستمرت هذه التساؤلات والحيرة سنين فيما بعد، إلى أن مرت 100 سنة على هذه القصة. فحضر مسؤول عن الكنيسة بعدها، وكان رجلا متعلما، حيث كان قد سمع كثيرا عن قصة هذه السلالم وكيفية بنائها والغموض المرتبط بها. فبدأ يدقق النظر في تلك السلالم وطريقة صنعها ونوع الخشب المستعمل فيها. فخطرت له فكرة عجيبة جدا، حيث قام باقتلاع درج واحد من تلك السلالم وأرسله إلى مختبر متخصص في أنواع الأخشاب، وذلك قصد الحصول على معلومات حول نوع ذلك الخشب وموطنه أو المنطقة التي أحضر منها. وكانت المفاجأة الكبرى بعد إرسال العينة ودراستها، إذ أتى إليه أحد العاملين من المختبر وهو يحمل التحاليل وعقله يكاد يطير من نتائجها. فكانت النتائج التي قالها العامل كالتالي: أن الخشب المستعمل في بناء السلالم هو من عائلة شجر التانوب، ولكن المشكل هنا هو أن هذا النوع بالذات الذي استعمل في بناء السلالم لا يوجد فوق الكرة الأرضية، أي أن الشجرة التي هي مصدر ذلك الخشب لا تنبت فوق كوكبنا، أي أن موطنها مكان آخر. فكيف هذا؟ شيء محير بالفعل. فهنا زادت دهشة المسؤول وقام بخطوة أخرى، حيث أحضر علماء الفيزياء والرياضيات ليسألهم عن سر صمود سلم من غير داعم، وكلهم اتفقوا وأكدوا له أن السلم من غير داعم سينهار بمجرد صعود عدد كبير فوقه، لأن سند الأدراج غير موجود. ولكن العجيب أن السلم استعمله الناس طيلة 100 سنة ولم يقع به مشكل أو ينهار. وهنا بقت الحيرة تملأ المسؤول وباقي الناس، مع مجموعة من الأسئلة التي لم يجدوا لها جوابا. وكان هذا الغموض وعدم وجود تفسيرات حول هذه السلالم سببا في شهرة السلالم والكنيسة حول العالم. فبدأ الناس يحضرون من العالم لرؤيتها، وحضر الإعلام وصنعت الأفلام الوثائقية حولها، وقدم العلماء لفهمها، ليبقى سر صنع سلالم لوريتو من غير جواب أو تفسير. فمن هو ذلك العجوز؟ وكيف صنع تلك السلالم؟ ومن أين أحضر ذلك الخشب؟ لتبقى التفسيرات التي قدمت حول هذه الأسئلة مجرد فرضيات، مثل ربما أن ذلك العجوز ليس من كوكبنا، أي أنه كائن فضائي تجسد في هيئة إنسان، والخشب الذي استعمله أحضره معه من مكان قدومه، وغيرها من الفرضيات. وفي الأخير يبقى الحكم لكم، وماذا تظنون أنتم حول سر بناء سلالم لوريتو؟ وإلى هنا ينتهي فيديو اليوم، أشكركم على وقتكم ودمتم في رعاية الله.